باقر العلم باقر العلم باقر العلم قضى بالسم نحبه، باقر العلم قضى بالسم نحبه، لم يراعوا من رسول الله قربه. باقر العلم قضى بالسم نحبه، لم يراعوا من رسول الله قربه. ها هو الإسلام شق اليوم ثوبه. عجيب الأبيات، لأول مرة أقراها للشاعر الكبير علي عسيلي العاملي حفظه الله. باقر العلم باقر العلم قضى بالسم نحبه، لم يراعوا من رسول الله قرب. ها هو الإسلام شق اليوم ثوبا، ها هو الإسلام شق اليوم ثوبا، ومشى ينعاه حافي القدمين. الإسلام يستاهل باقر العلم. ومشى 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 ينعاض حافي القدمين. بعد شبين إمام الباقر، كان في الطف فلم ينسى المصائب. كان يوم ما كان عمره 4 سنين. كان في الطف فلم ينسى المصائب، بعد خيل وحريق ونوائب، بعد خيل رآها الباقر وحريق ونوائب. زينب قد سبيت وسط الأجاغاني. الله أكبر، هاي هم شافها الباقر. كان في الطف فلم ينسى المصائب، بعد خيل وحريق ونوائب. زينب قد سبيت وسط الأجانب، الأجانب الأجانب، وعلى الرمح ترى رأس الحسين، وعلى الرمح ترى رأس الحسين. بعد شاف الباقر، ليس ينسى عندما شمر أتاه. يعني شمر أتى الباقر، وعمر الباقر 4 سنين. خوش قصيدة، أول مرة قراها. ليس ينسى ليس ينسى ليس ينسى عندما شمر أتاه، جره من بعد ما جر أباه، جره من بعد ما جار أباه. إن بكت عيناه تدمى يدمى عاتقاه، إن بكت عيناه يدمى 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 عاتقاه، ويشد الحبل بين المعصمين. إذا بكى الباقر، ليس ينسى عندما شمر أتاه، جره من بعد ما جر أباه. السجاد، إن بكت عيناه يدمى عاتقاه، ويشد الحبل بين المعصمين. بعد، آخر العمر إلى شام أمية الباقر. سجن بالشام، سجن بالشام، نعم. آخر العمر إلى شام أمية، عاد مسجونا بدمعات جرية، عاد مسجونا بدمعات جرية. خلته يبكي ويدعو يا رقية، باعتبار بالشام ورقية بالشام،
آخر العمر إلى الشام أمية عاد مسجونا بدمعات جرية والله جرية خلته يبكي ويدعو يا ليش ما تجاوبني خلته يدعو يبكي ويدعو يا رقية يذكر الطشت وتلك الشفتين